السلام عليكم، مرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا، يعني الناس والله ما امنوني ما كنتش باغي نهضر هذه القائمة هذه، خاطر كي القائمة اللي ما تصيبش فيها واحد كيما بن رحمه وواحد كيما ادم الوناس اللي على بالنا، وقلت لكم باللي ادم الوناس غادي يتعذب يعني ببقاء هذا المشرف. ادم الوناس وبن رحمه يتعذبوا في l'équipe nationale، والله لا يتعذبوا. شوف صوب باين، تعقلوا في جوان جاب لكم 7، هذا الخطرة جاب لكم 6. سوق باين جماعة، سوق باين، انا نقول لكم سوق باين، هذا سوقه باين. انا نوجه رسالة لهذو الشبان اللي جابهم، هذو اللي عيطوا لهم، والشبان الذين استدعاهم هذا المشرف لمواجهتين النيجر سيكون مصيرهم مثل الذين سبقوهم: بن رحمه، ميريزاك، بدران، بلال ابراهيمي، زدادكا، الياس حميش، عبد الجليل ديوب، سيبانو رحو، ماكسيم عدلي، يعني هذوك وين عدلي، ياسين، مهدي بوجمعه، بالقبله، بولاية، والناس يعني وامام اما التشكيلة والكثير اللي فاتوا، هذوك اللي فاتوا. التشكيلة التي سوف تلعب لقاءين فهي معروفة من الان، غادي تشوف زغبه، ماندي، بن سبعيني، طوبة، طوغاي، زروقي، بن طالب، بن ناصر، بلايلي، سليماني، ومحرز. هذه لا ما لعبهاش هنا يلعبها في تونس. انا نقول لكم يعني معروفة. انت دروك مثال كيما بن رحمه، حنا بلايلي نعرفوه، مانيش انا على بالي بلي بلايلي، انا نقولها لكم ونعاود، انا قلتها لكم بلاك راكم شاهدين واش قلت لكم، اقسم لكم بالله العلي العظيم والله انا استعجبت على بالك من الناس ولاو يهضروا بلايلي ما غاديش يعيط له، بلايلي ما غاديش يعيط له. اقسم لكم بالله العلي العظيم وقلتها لكم لا زمان، والله العظيم يا بلايلي لا هو يزيد ال contrat هو يقطع ال contrat. قلت لكم والله بلايلي ما يكونش الا طرد هذا. نتوما تعرفوا الصوالح، على هذيك بنادم ما يبغيش يهدر بزاف. ما نبغوش نهضروا صوالح امور، خاطر علاه الناس ولاو يحوسوا على يقلبونا بطريقة ضيقه برك، على هذيك ما صحيح. المهم بلادي تلعب، نتمنى لها تربح، نتمنى لهم يربحوا، بصح باش تقارع لهذا المشرف غادي السمش تشرق معاه. روحوا عاودوها، روحوا عاودوها، انا نقول لك روحوا عاودوا الطريق اختار الشيطان. ماشي قضية راني ضد انايا بلايلي ولا لا، والله ما قدر، خاطر على بالي واش كاين، على بالنا واش كاين. انا الناس اللي يهضروا معايا ومنا عارفين، انا قلت لهم من يقول لك بلايلي قلت لهم يا ودي يا بلايلي كيما بلايلي ما يوخرش. انا قلت لهم راني مستعجب الناس اللي تهضر يقول لك بلايلي بلايلي بلايلي. يا جماعة قلت لكم بلايلي بن سبعيني عطال غير ميت تبليسه برك، عطال غير ميت تبليسه. هو جاب هذا كيسموه هذا قيطون، قيطون كيما هكا. مانيش انا مانيش نستهزأ، راني نهضر من قلبي. تاع باصيا هذاك كي اسمه ما عاد كيسموه كيروف ولا كريشوف ولا. المهم هادو غير زيادة جابوهم، من بعد يعاود يريكيبيري غير جماعته، يريكيبيري غير جماعته. Coupe d'Afrique غادي باش نتا تسكت، هو واحد اخر يسكت، غادي بالك تشوفو غير ايت النوري وعوار برك. نعطيكم هادو صح، والاخرين كاع يديهم مساكين. هذاك بوعنان، بوعناني شيخ كبير، بوعناني شيخ كبير، شعيبي شيخ كبير، بصح شعيبي نتايا كي غادي دير هذا؟ هيا كاين شعيبي. هنا نقول لكم كيفاش غادي يلعب هذو اللعابه، نقول لكم كي غادي يلعبها. كي يكون رابح 5-0 ولا يدخل يقول لك سايك ماسا با يخدم هكا. لا خدمة هذه، هذو الاستدعاءات وهذو الصوالح اللي داروا هذه يضربوا فوضى منظمة. قلتها لكم باللي فوضى منظمة، الناس تجيب يعني استدعاءات مدروسة. رجاله يجيبوا لك استدعاءات مدروسة، مكزعه، استدعاءات مدروسة. الشيطانه بالرحمة ما كاش، قلت لكم بالرحمة كيفاه بلال ابراهيمي ذاك ما كاش. بالك شوية بلال ابراهيمي ما كاش، بالرحمة الشيطان صاحبي مالك، مالك صاحبي مالك. قاعد قال لي لا بالرحمة خطره يلعب خطره ما يلعبش. يا ودي حنا ما نبغوش نهضروا. علاش ما عنديش على لاعب من جونفي ولا شحال لاعب لك بالماتش، شحال لاعب، شحال راه éliminé من تاع المؤتمر ولا ما عرفتش، ها ال championnat ما يلعب لك شي. ندير الشيطان. وقلت لكم على مبولحي، قلت لكم يجي مبولحي خاص deux fois، يعني نهار جونفي في نوفمبر ما كاش ديالو، رجع مبولحي يلعب قط وفار، القط والفار مازال ما تصالحوش، كي يتصالحوا يجيبهم في زوج. قلت لكم الا جا ديلور مبولحي والله ما يجي، وإلا جا مبولحي ديلور والله ما يجي. نعطيكم الرسمية، انا نعطيكم l'original، دي l'original ديها. على هذيك بنادم ما كرهناش عملوا واحد عيط لي شوبير مالك ما درتي على القائمة، ما هدرتش ما قلتش بلي القائمة، ها قائمة خلو دوك اللي يبيعوا الطحين، اللي يبيعوا الطحين هذوك خليهم هما راهم يحضروا قائمة وعجبتهم قائمة، معليش عجبتكم معليش. صح انا نجيب غير نجيب انا نتوشي لك الجرح، انا كي نهضر نتوشي لك الجرح نقول لك بلي يا ودي انا مي كنت نقول لكم والله يا بلايلي ما يوخر من l'équipe nationale، بلايلي انت توخروا هذا يوخر بلايلي، ولا مخير في المسؤولين كاع كيما داروا ما يتوشوش بلايلي. راني عارف كاين، انا راني عارف كاين، انا كي راني نقول كيما هاك راني عارف كاين، ومانيش ضد بلايلي، والله ماني ضد بلايلي، نستعرب به، نستعرب به والله انا نستعرب به. بلايلي بالك يلحق، بالك شحال عندهم لعب، كو يقعد هذا coupe du monde يروح بلايلي. انا نقول لكم انا عارف كاين، راني عارف هادو غير هادو اللعابه اللي جابوهم 6 كيما دوك 7 اللي فاتوا، وهادو اللي جابوهم تاع الياسما وكلش، هادو غادي تصيبهم في الاخرى كيسموها في الخليج، يتباعوا هادو. تما جابوا لكم مليون وحطوا لكم منا. الناس اللي هي راهم يهضروا على زعما اللي جابوهم من اوروبا، هادوك تاع الياسما هادوك غادي صايق، هادوك صايق صايق، هادوك صايق بزاف. بالرحمة الشيطانة اش غادي تهضر خويا؟ يا رغم انه وين رغم محاولة بعض الاطراف يعني ابعاد بلايلي عن المنتخب وهو المتألق، يعني وين يا ودي راكم غارطين، راكم غارطين، راكم غارطين والله راكم غارطين. انا قلتها لكم ونعاودها لكم، بلايلي هو اللي يخلي l'entraîneur، ماشي l'entraîneur يخلي بلايلي. ونستعرب بها، نستعرب بها. التربصات اللي فاتوا صحابو normal راكبين وركبوا في ليك مع في ال car تاع l'équipe nationale مع les joueurs، صحابو ركبوا في ال car تاع les joueurs normal عادي normal. هيا وانتوما بغيتو بغاو يوخروا على بعض البلاصة، ما توخرش. واحد كيما ادم الوناس، قلت لكم على ادم الوناس، ادم الوناس يعذبه، خاطر ادم الوناس كاينه واحد الوكالة في باري بغات تبيعه في مارسي باش ياكلوا معاه، هو ما بغاش، manager تاعو كلش ما بغاوش. اما انا عارف بلي على ادم الوناس، عارف علاه يعذبه، عارف ادم الوناس عارف بلي يتعذب، وعلى بالو بلي يتعذب. نقولكم المهم الله يسهل عليهم. المهم انا ربحو صاي، ربحو ما غادي ديروا والو، خاطر على مدرب هذا ما غادي. لازم انا على نقول لكم لازم لكم فايد واحد كيما فايد، شي فايد واحد كيما فايد باش ما تنساوش عطونا j'aime commentaire وبارطاجونا les vidéos تاعنا، وما بانيك اللي مشي abonné abonné معنا، وربي يحفظكم خاوتي وصحيتو وصحاب.